مواويلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي مين يحلالي مواويلي. كنا نحلم كنا نحلم انت واني، اني وانت، انت واني، اني وانت. كنا نحلم كنا نحلم، ناس تحلم بالمحبة والسعادة، ناس تحلم والحلم ما بإرادة، ناس تحلم بالمحبة والسعادة، ناس تحلم والحلم ما بإرادة، ناس تحلم أبد ما ترضى قليل، وناس ترضى والرضا كنز جميل، وناس تحلم أبد ما ترضى قليل، وناس ترضى والرضا كنز جميل. تحلم بدنيا جميلة والحياة مثل الخميلة، تحلم بدنيا جميلة والحياة مثل الخميلة، ليش نقضيها بالأحلام والوهم؟ ليش نقضيها بالأحزان والألم؟ ليش نقضيها بالأحلام والوهم؟ ليش نقضيها بالأحزان والألم؟ يا ليلي يا ليلي يا ليلي بيك تحلالي مواويلي، يا ليلي يا ليلي يا ليلي بيك تحلالي مواويلي، يا ليلي يا ليلي يا ليلي. يا هالخلق مشاف والفي وعرفه، يا هالخلق مشاف والفي وعرفه، طلع خاين بات ما عنده وفا، طلع خاين بات ما عنده وفا. حبيبي حلو حلو، يلا سمعنا حبيبي. يلا. يا هالخلق لحظة، اسم الله خير. لا جينا بلا عمل جينا. لا اليوم متهيأ يعني. متهيأ وهيك ما شاء الله. يلا يلا بينا. يا هالخلق من شاف والفي شو وقفت؟ ها؟ شو وقفت؟ لا لا العفو. يلا دي مرة ثانية. يا هالخلق من شاف والفي وعرفه، طلع خاين ذات ما عنده وفا، طلع خاين ذات ما عنده وفا. صوته مزنجر وما يرهم مطرب يا جماعة. تعبتي؟ بس اني ما تعبت وما راح اتعب. تتذكرين الوصية لما كانوا الجهال صغار وبعدهم بنص الطريق؟ البيت إنه راح، اني وانتي تحملنا المسؤولية، وانتي ما قصرتي، واني هم ما قصرت وياهم، وفرت لهم كل شيء، والف الحمد لله والشكر. هذا البيت اللي احنا بيه بخير ونعيم. يوم الله، يما هاي القلابية ايش قد حلوة. او فيها مالت العالم. تريدين اخيط لك وحدة مثلها؟ لا يوم لا، انا اريد ملابس مال مدرسة. تدللي، اخيط لك بنيتي. يوم ها. بيت خالي جوي لو لا؟ لا، اشو تاخروا، اشو خالك كاتب لي بالمكتوب يقول اليوم يوصلون. ايه. اقول ايوه. سعودة اشو انت جيتي وصعدتي، اشو شنو جاية بوحدك؟ اي يما، محمود قال اجي عليك فشفته اتاخر فقلت خل انا اجي. يا يجوز راح يتلقى خالك. يجوز، ويجوز طلبي الصاروخ. كافي عاد، يلا قومي، يلا يلا نحضر الغرفة البيت خالك. خوش. يلا بني. خوش يما. يلا يما سعاد، يلا بالعجل يما، لمي كتبك واني الم هدومك. شو صار يوم كافي؟ اقول يوم بنت خالي حلوة؟ يما طبعا حلوة، انا من قبل 5 سنين شايفتها، من قبل ما يسافرون للخارج، وهسه ما شاء الله تخرجت وصارت دكتورة. بس يوم انا شايفتها بس جائز تغيرت. لا يما طبعا تتغير، لا شلون ما تتغير؟ قبل بني ادم يبقى على حاله. يلا يما، يلا لا تلهيني بالحكي، يلا بالعجل قبل ما يجون بيت خالك. يلا يما. صار يلا، صار. يلا ادفع عاد، مو هي السيارة باردة يا أخي. يلا محمود، الأكل مو صار 4 درابين ودا أدفع يا أخي، ما راح تشتغل يا أخي. دفعة مالتك مو قوية، السيارة باردة. شو تسوي؟ أمري لله أدفع. دقيقة دقيقة، هلا بالبطل. ما عطل اليوم السيارة؟ يلا حمد أخوي العزيز، يلا إيدك. اعذرني قلبي، لأن أني لا أدفع ولا أصعد وياك. لوش يا ابني؟ هذا هو. بعدين أنا ملتهي بدراستي وملتهي بتماريني، وتذكرت اليوم خالي وبنت خالي راح يجون، اودعناك عمري. حامد، حامد، شوف الاخوه، هي هاي الاخوه. يلا سعد، يلا دفعه، يلا. محمود، انا بعد ما ادفع. هاي تشبيك الله، ما تقول شبيكم يا اخي، انت مو احسن ميكانيكي. ادري ميكانيكي، بس الشغله مال باتري مو ميكانيكيه. انت تثبت انه انت احسن ميكانيكي، صلحها يا اخي، صلحها وشغلها، وانا زي ما الله بعد ما اقدر. سعد، ها شلون؟ يعني ما راح تشتغل السيارة؟ يا جوعان، ميت من الجوع. انتظر لما يجون اخوتك. يوم يتاخرون. إيه، يمكن راحوا يتلقون خالك وبنت خالك. يتلقون خالي وبنت خالي؟ ومنو محمود؟ وبسيارة الصاروخ؟ يتلقون خالي وبنت خالي. وعلى وش تضحك؟ لأنه أنا عفتهم دي يدفعون، ولليل إذا وصلوا إلي حق، يعني بعدهم لحد الآن بمنتصف الطريق يا يمه. ليش؟ قولي ليش؟ محمود يدفع وسعد يدفع ويشتغلون بالسيارة، ويا معود اشتغلي اشتغلي، ماكو فايدة. قولي تعطلت السيارة. أدري يا يوم، وانتي على وش مستغربة؟ ايه مسكين محمود. لا والله سعد المسكين، خطيه يدفع طول الطريق ويريد السيارة تشتغل ما تشتغل، وإن شاء الله يوصلون. تدرين ايش وقت؟ باكر عيني، باكر لو الفجر لو الضحى. شو الشغلة هاي؟ هسه والله اللي يشوفني مقابل السيارة يقول هذا محمود الميكانيكي اللي يفتهم، ما يعرف يشغلها. كان ياهو مالتي وشغله بال batterie والكهربائيات، يعني راد لي كهربائي يجي يساعدني. لو نوب اخواني عافوني، شلون عيب والله هسه. اذا اجى خالي والدكتورة بلقيس شقلهم؟ السيارة وقفت بالشارع، غير عيب. تحركي عاد. حامد كافي عاد كافي. فانت اذا تردين تصيرين طبيبه مثل ما تحلمين، فعيني لا تفكرين بالمكان يا دكتورة سعدين. سعدين شنو؟ سعاد. نفس الشيء، المهم كلها تبدي بالسين، بس انت ما راح تصيرين مثل ما تحلمين. يعني هسه شو؟ هسه شو؟ هسه شو؟ على الاقل انا كل سنة انجح واتفوق. عيني انا هم كل سنة انجح، بس المساعدات الثانية. اي هو انت ايش تعرف غير بس الرياضة؟ طبعا اعرف بس الرياضة، لان اني احلم بس بالرياضة، وتدرين باني احسن لاعب بالمنطقة وراح اصير احسن لاعب بالعالم. هسه اللي سمعك يقول بيلي لا مارادونا. بيلي شنو مارادونا شنو؟ انا حامد السريع. قلت القطار السريع. هاي انت هم تدهريني؟ بس راح اشوفوك كلكم ايش راح يصير. هاي يما تعال. يما تعال. وين اخوك محمود؟ ها؟ يدفع يما يدفع. وشلون خليته بوحده؟ يما انا اعرف اخويا، انا ما عرفته، انا شردت منه. هلكني وانا ادفع، يا يما شو اسوي؟ شلون تعوفه بوحده يا ابني؟ شلون تعوفه؟ نسيت؟ ما نسيت يما، اخويا الكبير بس ما يعرف يصلح سيارته، بس يعرف يقعد بيها ويقول لي ادفع. هلكت، كل ما اقول له تعبت وقال لي دفعه واحدة، الف دفعه دفعته، واقول له تعبت ويقول لي دفعه واحدة. يا يما انتم شايفين مطرب قبل بهاي الحال؟ انا احسن شيء ابطل الغنى كله من وراء محمود ابنك وزياد الصاروخ. خليه بلكي يتعلم يصلح زين، على الاقل يقوم يصلح سيارات الناس زين، خليه شوي يشوف العذاب الصدق. اجماله يسمونه العبقري، شلون ما ادري. ايه محمود العبقري عيني، وتابعه منو؟ حران العروقه. هذا حران اذا باوع الشمس تنطفي. انت شلون تخلي اخوك بورطه؟ يما يعني الا اتورط وياه يلا ترتاحين. يوم سمعيني زين، ترى محمود 14 شهر بالسنة بورطه، تدري ليش؟ لأنه يسوق سيارته الصاروخ. كافي ايش عندنا حفلة؟ هذه؟ شوف حامد، انت تبقى جاهل. هلا هلا خالو، هلا هلا. يا انت خالد وخالد. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. هلا يما، هلا بلقيس، هلا من حبايبي، هلا هلا. يا هلا هلا وسهلا. هلا خالد، اهلا، شلونك؟ هلا هلا خالد. الله بالخير، الله بالخير. معقولة بعد هالعمر الطويل تدخلين بيت عمتك وانت دكتورة؟ صلوات. يا اهلا وسهلا، شرفتينا بلقيس. انا حامد. اهلا وسهلا بالخالي، انا سعد. اهلا وسهلا، اهلا بكم. يا اهلا وسهلا، يا اهلا بلقيس. السلام عليكم خالي بلقيس، يا اهلا وسهلا. هلا بخالي، مرحبا، الحمد لله على السلامة. اهلا وسهلا. يا هلا بخالة العزيزة، الف مرحبا، اهلا دكتورة، شلون الصحة؟ الاحوال؟ يا مرحبتين، اهلا وسهلا، تفضلوا استريحوا، يا مرحبا، هلا بخالي العزيز. يابا انا كلش اسف واعتذر وداعتكم، المفروض لازم انتظركم بالجراج حتى اجيبكم بايدي، بس شو اسوي؟ السيارة الطريق كلها عاطلة، ما جبنا هلا بالدفعة. طبعا خاله عندنا محمود عبقري، عبقري بتصليح السيارات، ما لزم له سيارة اذا ما بلشها. يلا هسه تهم شلونك عداء دولي، صور خالي ليل ونهار بس يركض ويتمرد، من تصير السباقات يطلع على خير. والله هسه احنا عرفناك ميكانيكي، ها؟ وحامد رياضي، سعد شنو؟ خالو أنا لا ميكانيكي ولا رياضي، أنا مطرب. يا نار شبي من ضلوعي حطمتي، والناس لو سمعوا خبر شي يحكون. يا بابا بابا ابي انطيني دو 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 دو. ابني روح وخليني بحالي حتى انا زين ابني، عافية ابني. ارجوك ارجوك بابا لا تقطع علي النغم، انطيني دوش طالب من عندك انا. لك تروح من قدامي انت والنغم مالتك. okay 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 بابا، الدو ما يجي عندك الظاهر، يحشر. انطيني ري ري ري. شوف لك شوف دا اقول لك، ترى اضربك بهاي المخدة ها واكسر العود مالتك وانت وياه، فهمت؟ خليني انام. طيب okay نام، وانت نايم راح اسمعك لحن الطبيعة، اسمع لحن الطبيعة ابي. يسمعك يقول خالد النغم كنا الدمار. ابني ابني ارجوك خليني انام، ارجوك. عشرو شنو تنام ابي؟ شلون تنام ورياض هوفن براس النغم؟ ما يصير تنام ابي. اسمع اسمع لحن الطبيعة، اسمع استوعبوا شوية. لك شنو بلو قالوا؟ مخبل ينام وياك، خلني اخذ احسن. أبي أبتاه، حتى أبتاه ما يستوعب. ري نوبة ري جابلي فوق الدوه نوبة ري. خلي أنام شوية أرتاح شوية أرتاح. يا شو كنت أنام وياك ودو؟ لزمته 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 بابا أبي لزمته. لك اسمع زين، اسمع زين، لزمته. تعال اسمع اللحن لزمته. لك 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 وقعت قلبي عبالي زمت حرامي. لكن امشي استوي اللحن مالك خليني انام. شنو لحن؟ انام يا يابا يا يابا نتغطى احسن. شنو هذا لزمتك؟ لزمتك أبتاه العزيز، الفراش جوا، رياض هوبن بالباب، أين المفر؟ اسمع اللحن. ابني اسمع اسمعك، اني ترى اسمعك واحب اسمعك، خو ما اسمعك برا، اسمعك داخل الغرفة. ليش؟ لان هدوء وصمته وانت تقول دو وانا اقول دو. وانت تقول ري وانا اقول ري. إيه. مو احسن. ثقة. طبعا. ثقة. طبعا. انطب جوا. انطب جوا العشنان. يلا اوقف وين؟ لك آداب شوية، غير أول نوبة الأب يدخل وبعدين الابن. يلا اوقف على صفحة، اوقف على صفحة. راح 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 الغالي الغالي راح. هذا الشاي. شاي وحليب. هاي شنو؟ صباح الخير. صباح النور. يا منين عيني، منين طلعت عين الشمس؟ سعد وحامد يحضرون الريوق. لا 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 ماما طبعا انا سويت الشاي. معقولة؟ طبعا. وانا سويت الحليب احتفاء بجية خالي وبنت خالي. وأنا جبت الزبد. اقول زين ليش ما انتظرتي محمود يقعد حتى يتريق وياكم؟ والله ماما. صباح الخير. صباح الخير. هاي شنو يابا؟ انا اول واحد قعدت بالغبشه، شغلت السيارة وحميتها وحضرتها على ال okay. يابا انا اليوم اوصلكم. لا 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 خلاص ارتاح انت، اليوم اقعد ويا الحجية اشبعوا سوالف، وانا هسه اخذهم اوصلهم واحد واحد، بس يلا فضونا خلص الريوق. معلش حامد يعرف طريقك. عليكم حامد. صباح الخير دكتور. صباح النور. تفضلي. دكتور أنا الدكتورة بلقيس تعينت هنا. اهلا وسهلا، يا هلا بيك، اهلا بالدكتور، يا اهلا اهلا اهلا. شكرا. دكتورة هسه تراجعين الذاتية حتى يخصصوا لك مسكن. دكتور مو أنا ما أسكن هنا، أنا أسكن ببيت عمتي. على راحتك، ومع هذا راجعي الذاتية حتى يكملون اوراقك. دكتور قبل كل شيء أحب أقول لك إنه أنا بعدين راح تعرفين كل شيء. شكرا دكتور. يا هلا. حران بلسكت ما البستم شلون قاعد عدل. ما شاء الله ايدك خفيفة استاذ. لا هي بقى تفسر رنقات. ايوه عايز تقعد عدل. تروح تجيبهن بقية يلا. ماشي. شنو؟ رنقات ابويا، رنقات بالعجل. ماشي استاذ. هذا واحد. نزله نزله مكان. هذا واحد. لك ايش سويت؟ شنو؟ لك سويت؟ انا ايش قلت لك؟ شنو؟ هذه انت تبقى ما تفتهم، لك تشيلها. شنو استاذي؟ اقول لها رنقات تجيب لي، راح تتخبل انت؟ امشي تحرك بالعجل. استاذي هذا ثمرني، بلكي الشدة وتخلص من عندك، كنا نقول لي على حاجة اروح اجيب هذا. ولك تمشي رجعه تجيب لي بقية مال غراض، تحرك. صور استاذ. شلون ويا حران؟ يعني ابطلك؟ شو وقفت؟ بعدك تحبها؟ اي احبها. يعني تحبها حتى ورا ما قتلوك اخوتها؟ لو يشبعوني قتل هم ابقى احبها. شوفها شوفها ايش قد حلوة. يا جماعة صدق حلوة. سعودي أنا ولا كنت منتبه شعرها لا ويطاير هيك هدوء. أنا صديقي إيه أنا هلا لا نتفاهم مو أكو هذا أسلوب غير حضاري صدق. كتلة جسمي كله بخدمتكم بس العود لا، بس العود. يابا وصفاني تمثيل بس لا يضربوني يا هاي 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 من ابيض تسمعني يا بس لا يضربوني يا اوقف، وين موديني؟ وين موديني؟ اوقف، العود وين؟ هسه وقت عود، العود عفته بالاستعلامات، شكو عليه؟ يسخن بالاستعلامات. اقول لك تدري شو اكتشفت؟ اكتشفت انه الانين له علاقة بالموسيقى. خير سعد، اكو شيء؟ لا ماكو شيء، عبكه بسيطة. اي بكيكه بكيكه، عافني بنصهم وانهزم وطابوا. يلا بسيطة عيني، يلا معلي ودوا غرفة التطبيق. يلا وين؟ ابني هراك ترجع هذا مكانه بابا، هذا صغير ذاك، هذا هم هذا كبير. شوف علي يقعد ناوشني واحد من عندنا ابويا تلفان هذا بجيبه. شوف يلا رجعني مكان اللي يوقع مني ايدك شيء. دير بالك على نفسك. ماشي استاذي، دلل استاذي. حران استاذ روح داوم يم امك. والله استاذ هسه قبل شوية ردت اقول لك دير بالك بس ما لحقت. اقول لك سعد، شنو انت هسه عبالك اني ما اقدر ارفع شكوى ضد اخوتها اثنيناتهم؟ اكيد تقدر، بس انا ما اسويها. ليش؟ لانه انت تهمني، انت اكتشافي، فما ارفع شكوى ضدهم. اخاف دكتورة بلقيس تقولهم بالبيت. حبيب اذا انت هيك خواف، شكو يوميا ماخذني واقف قبال باب بيتهم؟ مو بيدي رياض، احبها، اموت عليها. اذا ما لك علاقة، اتحمل وانا هم اتحمل وياك طبعا، لان الفن يتحمل اي شيء في الحياة. تفضل. يلا اهلا وسهلا، يا هلا بيك. شنو هالشو ماكو احد؟ لا موجودين هسه يصير دقيقة. اهلا وسهلا، يا اهلا ومرحبا. الوالدة موجودة؟ موجودة هاي الان. اقدم لك الوالدة ام محمود. اهلا وسهلا. اقدم لك صديقي وعزيزي وذراعي الايمن حران حاروقه. حاروقه؟ اي نعم، بعدين تعرفين. استريح. يا الله، اهلا وسهلا. الله بالخير. الله بالخير، الله بالخير. اشكرك خاله، اشكرك. ها؟ ايما البيت منور. يما محمود، اشوف هاي اول مرة تنقطع عندنا الكهرباء. يما ماكو شيء. شو تعرفين عن حران حاروقه؟ لا ماكو شفتي؟ شلونك بعد خاله؟ شو خاله شلونك؟ شنو الوالدة ما تسمع؟ سمعها ثقيل خطير. شلونك خاله؟ يما مريضه. شبيك؟ شو اقوى من امي؟ مريضه شبيك؟ يما محمود، يما محمود الحقني، يما قلبي. يا ستار، خالد ماكو شيء. اخذني لغرفتي. يلا سلامات سلامات. جيب لي الدواء يما. ما يخالف ما عليك. صدق شنو؟ هسه ايش قلت لها؟ يعني لو قال لها عمرك طويل شلون؟ يعني كان انتهت؟ ما فيش دخل. تفضل يا اب. اهلا اهلا. السلام عليكم. انا اقدم لك نفسي رياض هوبن. اهلا وسهلا. وانا اقدم لك صديقي وعزيزي وذراعي الايمن حران. نعم حران. محمود العب ليش افتحوا له مبرده بنكه شوفوا له. لا يعني حران، يعني اني من جابتني امي، يعني جابتني في الشتاء. اسمه حران. اسمه ايه بالجنسيه مكتوب حران. حران. ها هذا شيء سكتة. حران ايه حران، بس بيه لازمه. شلون؟ اسم مموثق بموسيقى. لحظة. حران دورك الوكيل بمحبتك، حران روحك مرمضة. حران. جميل جميل جميل. ها صدق. وايماءاته جميلة هاي مال هيك والله يعني ترهم شغلتين، مطرب وراقصه. شنو؟ ترهم. راقصه شنو؟ اي. عم صدق كذب. اقعد. انت اللي راقصه شو ما قصتكم؟ يا ما خلينا نوصل. حران حران. ليش نصبت على الولد؟ حران انت الى العملي حران يا حران. هلا اشو تاخرتي؟ عمه كان عندي شغل اضافي هواية بالمستشفى. الله يساعدك يما، الله يساعدك. فوتي جوا. اهلا دكتورة بلقيس. اهلا محمود. شلون الصحة؟ زين الحمد لله. اقول مدير المستشفى عرف انت بنت خالي؟ لا بعد ما عرف. العفو. اعزائي احبائي، ممكن شوية صوتكم تنصوا، ترى مو بقهوه احنا قاعدين، لازم نتفاهم شوية ويا الدكتورة. العفو دكتورة، انت خو ما رايجه بالشغل مالتك، قولي لي. لا كلش مرتاحة. مرتاحة؟ العفو دكتورة. اخواني ادوا عينكم، ادري قاعدين فاتحين الراديو مال اصواتكم نصوه، مو الدكتورة تعبانة وتريد ترتاح، ايش فيكم؟ العفو دكتورة، انت اذا تبي الرجعة انا ترى مستعد اوصلك واجيبك، ما عندي مانع يعني اذا تتعبين. لا محمود، سيارة المستشفى موجودة. لكن طفون الراديو مال اصواتكم لو اجي اطفيكم. هلا. اقول وين امك؟ موجودة. تصيح لي الولد. ها حمد تعال تعال ابوي، يلا خالي ولدكم. ايه يابا انا قررت باكر ارجع للبيت اودعكم. لا ليش؟ شنو هو ما جيت عندنا خالد بقى كم يوم تونست ارتاح. لا والله عندي كم شغله قلت لازم انجزها. وبعد ما اوصيكم ببلقيس. خالو ترى بلقيس بعيوننا وبقلوبنا خالو. إيه؟ واوصيكم ايضا بامكم. ليش لا سمح الله امنا مشتكي من فد شيء؟ لا بالعكس، اصلا تمدح هواية. الحمد لله، بس هي تعرفها المرأة كبيرة يعني تفاوض منها، هذا ما يعجبها هذا الكسر، وبعدين هي تلح الشغل، هي ما تريد ترتاح ودعتك. والله هي تريد خاطركم، وبعدين محمود هي ما تريد انت وحدك تتحمل مسؤولية الجميع. لا لا ان شاء الله خالو راح يلقى لي شغله ثانية. اي بعدين اريدكم صدق تسهرون عليها ان شاء الله، وما ترفضوا لها اي طلب. تؤمر امر. زين انا اروح شوية لكم. ماشي. زوجة شاكو شو الموضوع؟ ايش فيك؟ اقول لك خالد هسه يعتبرنا جهال. ليش؟ تركض مقتلتني. ها هاي وين كنت؟ ارجوك ارجوك بابا، ترى الفنان ما مقيد بوقت حتى ويا اهله يعني. ايه وانت حاسب نفسك عود فنان كبير؟ انا؟ لا طبعا. لا شنو؟ بس صدقني في يوم ما اصبح فنان مشهور نجم لامع، انت تركض وراي وتقول لي ابني فلذة كبدي سالمني، اقول لك ما عندي وقت. شوف نعم. عشاك بالمطبخ، امشي اتعشى يلا. قبل العشاء انطيني دو. لا دو طبعا دو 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 اقول لك. برايه قلت لي هذا الدرج الموسيقي. 7 سلم مو درج. يلا ما تقولي ايش يصير بالغرفة؟ انت قولي لي وين انام؟ اطلع انام برا بالشارع؟ بالشارع شلون؟ ما تسمعين؟ ممكن تلت. عمه انا راح اروح احكي وياه. اي يما بلقيس روح احكي وياه. دو ري مي ها. محمود ايش تسوي؟ شكو بيدك مرة؟ يعني انت ما تشوف صوتك كلش عالي. يعني اقول له الدكتورة بلقيس يعني انت ما تتصورين احنا يعني صوتي حلو ممكن اكون مطرب؟ يعني انت تتصور صوتك كلش حلو وتصير مطرب؟ ايش يكون يعني هو المطرب مو بس صوته حلو، كم قميص حلو على كم سترة حلوة قمص وما ادري شنو موسيقى يطلع okay. بعدين انا اليوم قال لي صوتك كلش ممكن يصير يعني رخيم، بس يراده شوية الحنجرة تتفيلس ويصير okay. شوفي مي فا راح ابلغ الشرطة. يا شوف ايش فيك؟ على كيفك على كيفك. انت اللي شجعته. اخ منك اخ يا سعد. ايش تريد اقول له؟ تريد اقول له صوتك مو حلو. يا معودين فهموني ترى ما صاير ما صاير ابدا، اريد انام. يا محمود اجتي فرصتك الذهبية. خل اخلص من شغله الميكانيك والفترشيه، اخلص من هذا حران الحاروقه ومشاكله، اخلص من الدهن والبنزين والسباين والبلاكات. لا اصير مطرب. طبعا رياض هوغن قال لي انت صوتك خام، يعني بعد صوتي خابط بس شوية يشذب اصير مطرب. لا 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 دو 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 دو. هاي شنو قاعدين لازم عاجبكم صوتي؟ يما محمود. نعم. بيش الساعة؟ ما ادري. شو انت لازم ما حاس بالوقت؟ اي طبعا يعني فنان ما غير اهمية للزمن. يعني استاذ محمود انت حضرتك مو عبقري بالميكانيك. اي طبعا عبقري بالميكانيك وعبقري بالفن ايضا. يعني انت فنان؟ وانت شنو محاسب نفسك رياضي؟ طبعا عيني انا موافي يعني موافي. يلا كافي روحوا ناموا. دو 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 دو. روح نام يما، يلا يلا قوم، يلا يما سعد يلا قوم نام امشي. قوم عزيز يلا روح غرفتك، روح غرفتك ولا روح غرفتك. مرحبا خالة. اهلا اهلا. ادري محمود موجود؟ لا يما محمود البارحة للصبح قاعد. للصبح قاعد؟ اي يما قاعد للصبح دا يغني. يغني؟ ها لا اقصد يما يعني كان يتألم المسكين. زين اقدر اشوفه؟ لا يما لا، قبل شوية نام. زين اذا قعد قل لي اجى عليك حران سلمي لي عليه وانا راح انتظر باب المحل. صار يما صار. مع السلامة. الله وياك. صباح الخير. صباح النور. صباح الخير عمي. صباح النور. صباح النور يما. ليش؟ الساعة 8. أنا جاهزة بس خلينا ننتظر محمود نقعده حتى يوصلنا. شو قاعدين من محمود؟ للساعة 2 بالليل يردد بهالسلم الموسيقي الأسود. يلا يعني ما ننتظر، يلا على وياي على الخطوة السريعة. على الخطوة يلا. يلا سعد يلا. دكتورة بلقيس الدوام هنا بالمستشفى لازم تلتزمين به. أنا آسفة دكتور. عجيب، إذا تقولين أنا تعبانة وما أقدر، شلون راح تدارين المرضى؟ دكتور مو حتى ابن عمتي البارحة ما نام وما راح للدوام. ابن عمتك هذا ما له دخل بشغلنا هنا. مو ابن عمتي عرفت. ما إلي أي علاقة ويا ابن عمتك هذا. دكتور، مو ابن عمتي هو محمود الميكانيكي. لا لا، دكتورة بلقيس، يعني ابن عمتك محمود اللي عنده محل، اللي يصلح السيارات، بس مع هذا لازم نلتزم بالمواعيد. حاضر دكتور.